السلام. انا طالعه دابا en direct parce que هاد القوم هذا اللي انا معاه vraiment ما تيحشمش. Les travaux السيمانة كامله، les travaux السيمانة كامله، من 8 ديال الصباح، منين كيبداو من 8 الصباح حتى لدابا، من 8 الصباح هما في les travaux. سالو 6، 7 ديال العشيه، 8 بعد خطرات، 9. ونهار الحد، le seul jour اللي حنا كنرتاحو فيه، بادين les travaux مع 8 الصباح عاوتاني. هنا les responsables في هاد بوسكوره حتى واحد ما دار خدمته. شفت؟ ما بقاش تقرقيب. وعليكم السلام. دابا كلشي حبس، دابا كلشي حبس. كنعيط على الناس ديال ال chantier، حتى واحد ما تيجاوب، حتى واحد ما كيجاوب. انا اليوم بيا ولا بيكم، اليوم بيا ولا بيكم، حتى واحد ما بغى يحشم. اقسم بالله العلي العظيم هاد بوسكوره تنشوفها فين غتوصل، هاد بوسكوره غنشوفها فين غتوصل، هاد irresponsabilité اللي كاين حنا نشوفها فين غتوصل. ما كتفهموش بانه السيمانة كاملة بنادم راسو طرطق، راسو طرطق من 8 الصباح. دابا يسالي وما يساليش، حنا نشوفو هاد التبريج، هاد البسالات هادي فين غيوصلوا. Les travaux partout، les travaux partout دايرين عندنا في الموبل، partout partout، على اليمين على اليسار، عيينا ما ندويو معاهم تيحترموا الاوقات ديالهم، يحترموا الشغل ديالهم، الاوقات تحترم فقط. ما كيعرفوا واحد مريض، ما كيعرفوا حتى شي حاجة، كيعرفوا les travaux نهار كامل. واش كتخيلوا معايا بانه تقرقيب نهار كامل من 8 الصباح، من 8 الصباح حتى واحد ما جاي يدير خدمته، حتى واحد ما داير خدمته، حتى واحد. Les responsables هنا، المسؤولين، لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. حتى نهار الحد nuit blanche مع بنتي، ما سوقهمش هما، ما سوقهمش. المهم نهار الحد مع 8 الصباح عاوتاني يبداو les travaux، عاوتاني 8 الصباح يبداو les travaux. تشكينا المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، دائما كيتعاود نفس المشكل، دائما كيتعاود نفس المشكل، دائما كيتعاود نفس المشكل، دائما من 8 الصباح. تفرجوا فيا، تفرجوا فيا، ما كترحموش الواحد، ما كتفهموش بانه السيمانة كاملة حنا كنسمعوا في الصداع والتقرقيب. دابا انت عندك عادي نهار غتخلص فيه، ولكن داك الدعاوي ديال داك الناس ما عندكش فيها مشكل. حبسني كلشي، حبسني كلشي. لاش تحبس؟ كلشي دابا. لاش تحبس؟ انا لا لا. شوف دابا الدراري هذا مع عطاشه هما اللي داروا دهش، الشركة راه حابسه. دابا واش سمعتوا الجواب؟ سمعتوا الجواب؟ الدراري ما عارفين والو. فهمتي هذا؟ الشريف، الشريف دابا حبس كلشي، حبس. الشريف، واش انا كندوي بشي لغة واحدة اخرى؟ واش كتعرف شحال من مرة حنا كندوي مع هاد الناس انه الخدمة تحبس نهار الحد officiellement ما كاينش الخدمة نهار الحد، وانت كتجي كدوي معايا على اساس انا كنرضع في صبعي، كتقول لي العطاشه ما عارفينش. هذا مجداد الشريف، ويكون جداد ولا بسالات بسالات زدتو فيه كاع. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. كضربوش البنادم الهم، واخا ما عرفت اشنو غيعطيك نهار واحد ما تعطوش لينا off نرتاحو. اويلي وليت كنتسنى نهار الحد، حنا ما عرفتش شنو كنتسنى في هاد الايامات هادو. نهار الحد نهار واحد وليت كنطلب نهار واحد. انا نوريكم هادشي هذا فين غيوصل. انا بيا ولا بيهم، حيت حتى شي واحد ما بغى يتربى. حيت انا ملي كندوي مع ال responsable حتى واحد تنعيط كيقطعوا، كنعيط كيقطعوا. دوينا معاه هنايا الناس يجمعوا راسهم او يبداو يتفاهموا على des horaires من الى. راه حتى حنايا راه حنا دم وعظم، راه كنحسوا. راه ما يمكنش les travaux بحال هكا، ما يمكنش من 8 الصباح ملي كتفيقي وانت كتسمعي المضربه طاق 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 طاق. كنقسم لكم بالله الا les travaux دايرين على l'immeuble كامل، من اليمين اليسار والوسط، اليمين واليسار والوسط. les travaux هنا، les travaux في الوسط، les travaux لهيه. دوينا معاهم شحال من مره. عرفتوا فوقاش حنا كنعانيو؟ من شهر 4، من شهر 4 2022 وحنا معاهم في المدابزات. ولا باقي تعقلوا كنت كنصور des stories مرة مرة كنوري les travaux معاش. راه واحد الوقيته 4 الصباح، 4 الصباح كانوا les travaux، 4 الصباح، 4 الصباح les travaux كانوا في واحد الجهة ما تيحبسوش. مازال هنايا راه شوي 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 تيحشموا، شوية تيحشموا ما كترشق ليهم. هانتوما نهار الحد دائما بحال الدراري الصغار. السلام عليكم، شكون ال responsable chantier؟ عافاكم. وحده كتقطع عليا، الاخر طافي التليفون ديالو، الاخر اصلا ما كاينش هنايا. زعما حنايا كندويو مع les responsables تاع chantier تاع البلاصة هادي. هاد البلاصة هادي هما الاولين يدويو. وعليكم السلام. ها انت كتشوف حالتي، كتسولني كي دايره. شكون نتايا؟ شكون معايا؟ بغيت نعرف شكون معايا. انا مع الشركه، انا مع سميتو ال comptabilité ديال الشركه. comptabilité ديال الشركه، عندك شي في هادشي؟ انا حيت كنقلب على المسؤول على هادشي هذا. اليوم من اوا اسمح لي، هو المسؤول اصلا ما تيدويش. زعما اسمح لي، ماشي شي حاجة جديده. شكون اللي خدم دابا؟ اه، انت من شي هادشي والدراري. كلشي خدام، كلشي خدام. انا بغيت نفهم اش من لغة خصنا ندويو. الاخر الشيف اللي مكلف بهم خدام، قدوم. هضر معاه، شوف اش كان فيه. لا لا، راه الحمد لله قدور هذا اللي كدوي عليه كيقول لي شكون اللي كيدير les travaux، فهمتي؟ كيقول لي فين سمعتي هذا الصداع، فهمتي؟ هذا هو الجواب ديالو. تيقول لي فين سمعتيه، هذا هو الجواب ديالو. قال لي ما عارفينش، فهمتي؟ قال لي ما عارفينش، جداد، فهمتي؟ اسلوب كيفاش قنعني. صافي، انا غادي نشوف. ما صافيش، ما صافيش. شوف شوف، ما صافي، ما تعصبيش، ما تقولش لي ما تعصبي، اي ما تقولش لي ما تعصبي. عرفتي واش نجي انا دابا ونطلع live من شهر 4، من شهر 4 وانا يا صابره. هادو دابا الله يجاوبكم، هادو يلاه يجاوبكم. عاوتاني ما هضرش، اش كنهضر؟ تقول لي سميتو قبل ما تغوت. لا، ما تقولش ما تغوتي. شوف، غادي تخليني وانا كنغوت لانه كنقول لك صافي. لا لا، ما في الصالح لا ليا لا ليك انت، راه عاد تعصبي. يا خويا، حيت تعصبت وانا باردة ما وقع والو، تعصبت وانا معصبة ما طرا والو. اي حاجة ليها حل، اي حاجة ليها حل. لا، هاد الناس هادو ما تقلبوش على حل. باش كيخاطب الناس كيخاطب بواحد الاسلوب ديال خويا. تصنتي لينا. ما تدوش معايا بالله، سمعني عافاك، ما تدوش معايا بالله وقال الرسول، حيتاش لو كنتو تتخافوا الله وكتخافوا الرسول وكتخافوا، donc اخويا ما تدوش معايا. ياك الهي ما كاينش les travaux؟ قلت انا ما فراسيش. ها تسمى ما كاينش travaux. انا كنقلب على ال responsable ديال هنا. دابا انت ما عندك، انت قلت لي ماشي مشكل. انا خصنا ال responsable ديال هنا. نتكلفوا حنا نفس شوف خويا، ما نحتاجش ندير خطوه، فهمتي؟ ما نحتاج انا ندير خطوة نجي نبدا تابع الناس. لا، نهار الحد ما خصكمش تخدموا. ويلي صاحبي ويلي، راه الحمار من تدوزو في الطريق يومين كيولي عارف le chemin ديالو راسو. تقول لي راه صافي كيولي عارف الطريق. واش كتعرف شنو؟ من شهر 4 وحنا كندويو مع هاد الناس من ديك الجهه. الله يرحم لكم الوالدين لما احترموا التوقيت، الله يعطيكم السلامه، احترموا التوقيت. ها هو الناس ال disque كيتعاود، اسمع. انا نديرو الحل. الناس سمعوا، ها هو الناس ال disque، عقلوا على هذا تاع حنا نديرو حل. سمعوه مزيان لانه عاوتاني غنطلع لكم واحد ال live مرة اخرى وغادي تسمعوا عاوتاني نفس الحاجة تاع انا ندير لكم حل. خويا راه يلاه دابزنا معاهم على 6 العشيه، وبداو عاوتاني كيدوروا مع 8 العشيه. الله ينعلو ويخزيه. وقال لهم باللي نهار الحد، هادشي الا كان عندنا السلطة في هذه البلاد، راه قال لهم نهار الحد ممنوع الخدمة مع السيد الباشا. الا بغيتي ان نبداو نعيطوا عليه. مروان، غير انا دايرة live، غير باش ما دير حتى شي حاجه، انا دايرة live. راه ما يمكنش اصاحبي، ها انت هذه دابا غتفهم. المهم دابا انا فهمت شنو هو المشكل اللي طاري. اقسم بالله العلي العظيم انت من عاودي الله حتى غادي نطلع لكم live وغنشرح لكم كل شيء. دابا انا نقطع، ما انتم فهمتوا المشكل شنو كاين، حيت هاد الناس هادو ما تيخافوش الله، وحنا باغيين حل في هاد المنطقة هادي، حنا باغيين حل فقط.